في أفريقيا ينادون يا حسين، هنا في لندن ينادون يا حسين، في ألمانيا ينادون يا حسين، في هولندا ينادون يا حسين، سائر البلاد الأوروبية تنادي يا حسين، الشرق الأوسط ينادون يا حسين. هذا والضغط متواصل، وهنالك من يدفع لإخفاء صوت الحسين. كل هذا الضغط والأرض تنادي يا حسين. تخيل لو أن ذلك اليوم أتى وظهر ذلك المخلص وقطع اليد التي تضغط من أجل إخراس صوت الحسين، إلى أين سيصل هذا الصوت؟ فكروا شبابنا، فكر ابني.